السلام عليكم الاخوان، تحياتي لكم. والله تنشارك معكم هذه المعلومة هذه عاوتاني، لان ما عمري شفت شي واحد دار عليها فيديو ولا شاركها مع الناس. ما عمري شفت شي فيديو ديال كيفاش تقلب الموتور بطريقة صحيحه ديالها. انا غنوريكم الاخوان كيفاش تقلب الموتور. اي واحد يشوف هذا الفيديو غادي يعرف يقلب الموتور ديال الطوموبيل، اي طوموبيل، داسيا، الكونغو، الجولف، اي طوموبيل تعرف تقلب الموتور راسك ولا تقلب لصاحبك ولا. وكنتمنى الاخوان توصلونا هذا الفيديو هذا ل 20,000 j'aime. غادي نوريكم طريقه صحيحه 100%، والحرفيه غادي يشوفوا هذا الفيديو هذا وجاوبونا في التعاليق. هذه هي تقلب ديال الموتور ديال بصح الاخوان. كاين اللي كيقول لك ال bouchon، هذا ما يهمش الاخوان، هذا راه ما يهمش ال bouchon. قال لك ما خصو ما يلوح حتى قطرة ديال الزيت، ما يمكنش. قليل قليل طوموبيلات اللي ما كيلوحوش فيها. علاش؟ لان كتحيد ال bouchon كلشي قريب هنا، ال vilebrequin كيدور هنا، ها الزيت قريبه وكلشي. ملي كيدور بسرعة راه ضروري غير يلوح شي قطرة ديال الزيت. ها هو قريب، ها انتم كتشوفوه، راه ما يمكنش يكون عامر بالزيت وكيدور بسرعة ما يلوحش شي قطرة ديال الزيت هنا، ما يهمش. انا غنديماري طوموبيل ونشوفوه نقلبوه، حيت كاين اللي كيقول لك قلب من ال bouchon ما يلوحش حتى قطرة ديال الزيت، هذيك غلط. فين كتقلب الاخوان؟ راه كنت درت واحد الفيديو في هذيك الطوموبيل الاخرى قبل، كتقلب في هاد ال durite هادي، في هاد ال néfreur هذا هو اللي كيعطيك، هو ولا جوج، هو اللي كيعطيك الموتور واش ناضي ولا ما ناضيش. من غير هذا الشيء راه ما كاينش فين تقلب. هذه هي طريقه باش كيقلبوا الحريفيه الموتور. كديماري الطوموبيل، كدير بها دورات تسخن مزيان، كتجي كتحل هاد ال collier هادي وكتحيد هاد ال néfreur هذا، كتحيد هاد ال durite هادي. الموتور الا بدا كيعيا كيخرج البخار من هنا، كيخرج البخار كيصوت، كتشوف البخار كيخرج بحال الكوكوط تقريبا على حساب العيا ديال الموتور، بحال ديال حيتي الصفرا الكوكوط. الا الموتور عيا نيت كتسدو بحال هكا، كتطلقو كيدير تش، كيروح كيرشك بالزيت، كتسدو بحال ما هكا كتطلقو كيرش الزيت، يعني الموتور عيا. الا بدا كيعيا كيخرج البخار بحال الكوكوط. هذه هي طريقه باش تقلب الموتور الاخوان، طريقه صحيحه 100%. وكتزر la jauge حتى هو كيخرج البخار الى الموتور عيا، ما عياش ما كيخرج والو. و la jauge كاين اللي كيلوح شي قطرة ديال الزيت وكاين اللي ما كيلوحش، ولكن ديال الرونو بعدا، الموتور ديال الرونو بعدا كاين اللي كيخرج شوية ديال البخار ولكن مزيان، غير ما يعيقش في البخار، وما كاين اللي كيخرج شوية. ها انت وداير الصفية ما بغيت تخدم الموتور. المهم الموتور هاك يرغى الموتور صافي. ها صافي. بحال هذا الاخوان، هذا الموتور ديال الصديق ديالي، الطوموبيل ديال الصديق ديالي، ها هو كيفيمي واحد شوية ولكن ما يهمش داك الشيء في الرونو. الا شفت الموتور ديال الرونو كيفيمي واحد شوية بحال هكاك راه ماشي مشكل، ها ما يعيقش في ال fumage وما يلوحش الزيت. اما الا فيه غير واحد شوية بحال هكاك راه عادي، هذاك الموتور مزيان ما كياكل الزيت لا والو. وهذا الموتور دابا طوموبيل راه سخونة، راه ال ventilateur خدامه، غير ما يعيقش في البخار، وما كاين اللي كيخرج شوية والموتور ناضي ما كياكل لا الزيت لا والو، وكاين اللي ما فيه غرام ديال البخار. وهذا موتور تيربو ديال الرونو 19 ال climat المسائل. وكاين اللي كيخرج شوية القطرة ديال الزيت في la jauge وكاين اللي ما كيخرجش. هذا عندي كيخرج النيت. علاش؟ لان كاين اللي عنده الجعبه طويلة داخله في الزيت كتلوح شي قطرات، وكاين اللي عنده الجعبه قصيرة ما واصلاش الزيت ما كتلوح والو، يعني خص ما يخرجش البخار ديال الرونو. الا كيخرج شوية البخار ماشي مشكل، الا عيق في البخار راه الموتور بدا كيعيا، الا كديرها وكيلوح الزيت راه الموتور عيا. انا غنديماري ونقلبوا المسائل الاخوان. بسم الله، بسم الله، افتح يا رزاق. هانتوما حنا ديمارينا الموتور، سخون الموتور، درت بها دوره. هانتوما والو، والو ما في حتى ديال الزيت. هانتوما ها هو كيلاح بالزيت، ها بالشكل ديال الزيت، ها الطوموبيل، غنسكت الطوموبيل وغادي نشرحو مزيان. واش شفتوا الاخوان كيلوح الزيت، كيلوح ال bouchon الزيت. لان ال bouchon غلط. ها انتم القطرة ديال الزيت، لان راه قريبه الزيت صاحبي لهنا، راه ما يمكنش ما يلوح لك الزيت تما وانت كتشوف الزيت حداك سنتيم 2 سنتيم. ها المهم هذا وهذا، الا ما كيخرج حتى قطرة ديال ال fumage وما كيخرج حتى قطرة ديال الزيت، راه الموتور ناضي. هذا ما فيه غرام ديال ال fumage، ناضي 100%. هذه هي طريقه باش كتقلب الموتور الاخوان. اما ال bouchon غلط، كذب عليك الكذاب. كاين اللي ما كيخرجش ولكن قليل قليل، لان قريب الزيت قريبه تما. هذه هي طريقه الاخوان الصحيحة باش تقلب اي موتور ديال الطوموبيل. اي موتور عندها الغريريف هذا وعنده هاد الدوريت هذا ديال النفرور كتمشي للفلتر ديال الريح. اي موتور ديال داسيا، ديال الجولف، ديال المرسيدس، ديال اي موتور فيه هاد الغريريف هذا كتقلب عليه. كاين الجولف كيكون ليا هنا، الكونغو كيكون ليا هنا نيت بحال هذا، ديال داسيا كيكون هنا حتى هو. كتشوف هاد الغريريف هذا كتجبد منو هاد الدوريت هذه من يدخل الموتور مزيان. وشوف الحالة ديال الموتور، الا عيا راه كيبقى يخرج ال fumage، يخرج البخار بحال الكوكوط. عيا بزاف كاع ياكل الزيت، الا وصل لمرحلة فاش كياكل الزيت كيبقى يخرج لك الزيت من هنا. هذه هي المعلومة الاخوان الصحيحة 100%، والحريفيه غادي يقولوا لنا في التعاليق. وكنتمنى تبارطاجيو هذا الفيديو هذا وتوصلوا للناس اللي ما عارفينش باش يستافدوا. وتبارك الله عليكم وتحياتي.